dear third grade students. Now I'll start with chapter 6. Please open your students book, page 66. Okay, my final home. This is the last chapter. Jerry knew the woman, Mrs. Fowler, who was always very kind. When we arrived outside her house, she said to Jerry, "If ever you have any problems, tell me. I can always find work for a good driver, and I know you are one of the best." There were problems in Jerry's life. في الجزء ده يا شباب احنا نهينا الشابتر اللي فات بالسيدة الثرية اللي شاورت له وندهت له باسمه. الست دي كان اسمها ميسيس فاولر، وهي كانت تعرفه من قبل كده. لما وصلها عند بيتها قالت له لو احتجت اي حاجة في اي وقت انا قولي بس وانا تحت امرك، انا ممكن اوجد لك عمل في اي وقت. لان هي كانت عارفة حياة جيري باركر كانت مليانة بالصعوبات والمشاكل الكتير. Winter came and soon there was a holiday for New Year. However, there was no holiday for the taxi drivers. We had a lot of work to do, taking people from house to house. One evening, Jerry was asked to take home a rich man from a large house in the west of London. He was asked to wait outside the house until the man was ready. It was very cold and there was snow in the air. We waited for more than an hour before the man finally came outside. He didn't apologize. Apologize معناها يعتذر. And was angry when he had to give Jerry money for the time he waited outside in the street. This man changed our lives forever. الموقف ده بيبين لنا ان مش كل الناس اللي كانت بتشاور لجيري باركر عشان تركب او تستخدم التاكسي بتاعه كانت kind، ما كانوش على محمل المسؤولية. في رجل ثري عايش في البيت الكبير اللي قدامنا في الصورة ده، خلى جيري ينتظره خارج المنزل لحد ما يقدر يجهز وبعدين ينزله يوصله لمكان تاني في ويست اوف لندن، يعني في غرب لندن. ونفوجئ ان الراجل ده سابه اكتر من ساعة، وحتى لما نزله لم يعتذر بكلمة واحدة ولا حتى عوضه بفلوس زيادة. في حين ان جيري باركر هو وبلاك بيوتي واقفين بره في وقت رأس السنة، فبرد جدا والجو ساقع جدا وسنو نازل زي ما احنا شايفين في الصورة كده. والموقف ده غير حياتهم بعد كده لحياة تانية خالص، هنعرف ازاي. When we finally arrived home that night, I was very cold and tired, but Jerry was worse. He coughed all the time. Coughed means يكح. The next day, Harry came to feed me, but I was not put in the carriage. The same happened for 2 more days. I knew Jerry was very ill. طبعا بعد ما وقفوا في البرد الوقت ده كله والثليج اللي نازل، وطبعا وقت رأس السنة بيبقى برد جدا صقيع، فجيري وبلاك بيوتي الاثنين أصيبوا بدور برد شديد جدا وقعدوا يكحوا. ويمكن حالة جيري كانت أسوأ من بلاك بيوتي كمان، لدرجة إن كمان بلاك بيوتي ما طلعهوش يشتغل على الكارج على التاكسي لمدة يومين كمان وقعدوا يرتاحوا. Jerry slowly recovered, but the doctor told him not to drive taxis anymore if he wanted to stay healthy. So Polly wrote to Mrs. Fowler and asked if she had any work for Jerry. A few days later, Mrs. Fowler wrote back she wanted Jerry to work for her and said that the family could move to a small cottage near her house. Cottage معناها كوخ صغير، بيت صغير مصنوع من خشب. This was very good news for the family, but bad news for me. I knew that they would sell me and I was becoming old. Would I ever have such a happy home again? طيب بعد ما تعبوا جيري وبلاك بيوتي
نشوف ان جيري وصل لمرحله صحيه سيئه جدا لدرجه الدكتور نصحه انه ما يشتغلش على تاكسي تاني لان شغل التاكسي مرهق. فاضطرت بولي مراته تكتب مراسله او خطاب لميسيس فاولر السيده الثريه اللي كان وصلها اول تشابتر لبيتها. كتبت لها وقالت لها ما عندكيش شغلانه لجيري عشان الطبيب نصحه انه يرتاح ما يشتغلش شغله التاكسي. فميسيس فاولر رحبت جدا وفعلا وفرت له عمل وقالت له كمان الاسره كلها ممكن تيجي تنتقل للمعيشه بجوار الشغل يشتغل عندي وفي جنبي كوتج كوخ صغير او بيت صغير يساعد الاسره كلها اللي هم جيري باركر وبولي مراته ودولي بنته وكمان هاري الولد الصغير. فطبعا دي كانت اخبار سعيده بالنسبه للاسره. العمل متوفر والمسكن جنبه فمفيش مشكله مفيش حاجه متعبه بالنسبه لجيري وصحته. لكن الخبر ده كان سيء قوي بالنسبه لبلاك بيوتي لانه عرف انه هيتباع. فهم ان هو هيتباع. هل يا ترى هو بيسال نفسه في الباراجراف ده هل يا ترى هلاقي مكان جميل ومريح زي هنا في جيري باركر ولا لا؟ I was sold to another taxi driver called Skinner. I'm sure that this was the same man who made Ginger so weak and sad. We worked 7 days a week and I never had a good rest or enough to eat. وفعلا بلاك بيوتي اتباع لتاكسي درايفر تاني اسمه سكانر. كان بلاك بيوتي احساسه الداخلي بيقول انا واثق ان هو ده نفس التاكسي درايفر اللي ارهق جينجر وتسبب في مرضها وفي ضعفها لانه كان بيشتغل 7 ايام في الاسبوع بدون راحه. وكمان مشكلته انه كمان مش بيحط له اكل كفايه فبدا بلاك بيوتي يضعف وكمان يمرض. One day we waited outside the station for a train to arrive. A family of 4 asked Skinner to take them home with all their luggage. Luggage الأمتعة. luggage يعني الأمتعة أو الشيل اللي احنا بنقول عليها الشيل اللي جايين بيها من السفر. The daughter peered at me and said, I don't think this poor horse can carry us and all our bags. He looks very weak. He'll be fine, cried Skinner. Don't worry about him. I tried to pull the carriage as fast as I could, but I was weak because I was given no breakfast. I wanted to go quickly, but when we started to climb a hill, I knew that I didn't have enough energy. I thought that I couldn't breathe and suddenly fell onto the ground. I couldn't move and I was sure that I was going to die. الموقف ده محزن جدا لبلاك بيوتي. في يوم من الأيام النيو اونر سكانر أخذ بلاك بيوتي بالكارج بتاعته ووقفوا قدام محطة القطر منتظرين أسرة بالأمتعة بتاعتهم هيوصلوهم لبيتهم. ففوجئوا ب4 أفراد. الأسرة دي نزلت من محطة 4 أفراد بس معاهم شنط كتير وأمتعة كتير خالص. البنت الصغيرة للأسرة دي لم يذكر اسمها بس نخلي بالنا سنة تالتة ممكن تجيني في الماتش. البنت الصغيرة للأسرة دي صعب عليها بلاك بيوتي خالص وشفقت عليه فبتقول معقولة الحصان الضعيف ده الهزيل ده هيقدر يجر العربية واحنا ال4 فيها بالأمتعة الكتير قوي اللي معانا دي؟ فسكينر القاسي يقول لها ما تقلقيش عليه ملكيش دعوه بيه هو هيبقى كويس هيقدر يجر العربية ما تقلقيش عليه بس اركبي. طبعا ده عنف وقسوة والقسوة الأكتر إن هو خرج بلاك بيوتي يشتغل بدون فطار ما ادالوش ياكل قبل ما ينزل يشتغل الشغل المرهق ده. وفجأة بلاك بيوتي وهو جارر العربية بأقصى سرعة عنده هو مش قادر صحته بقت هزيلة من عدم الأكل والقسوة والمعاملة السيئة. فبيحاول يجر الكارج على قد ما يقدر وهو طالع تل ما قدرش يجره. وهو طالع التل راح واقع على الأرض وحس إنه مش قادر يتنفس مش قادر ياخد نفسه واعتقد إنه خلاص هيموت.
After some time, someone gave me water and I slowly stood up. I was taken inside and given some food. A vet came to look at me and told Skinner that I needed good food and rest. But Skinner said that I was no good if I couldn't work. He decided to sell me when I was well enough to travel. I was taken to another market for horses outside London. هنفوجئ ان سكانر قاسي جدا عليه، ما اشفقش عليه، لكن جه شخص تاني لم يذكر اسمه في القصه اشفق على بلاك بيوتي لما وقع على الارض وما قدرش يتنفس. جاب له ميه يشربها. اول ما شرب الميه اتحسن شويه، اخده في مكان مغلق عشان يرتاح، اداله اكل، اداله شرب، كمان جاب له طبيب بيطري عشان يكشف عليه، والطبيب قال ان صحته هزيله جدا والمفروض انه ياكل كويس ويرتاح كويس. فسكينر زعل جدا وغضب جدا. هو انا شاريه عشان اريحه واكله واشربه؟ لا، عشان يشتغل. انا مش فاضي، انا هبيعه. اول ما صحته تتحسن شويه انا هبيعه. وفعلا اول ما صحته اتحسنت شويه وقدر على الحركه، اخدوه لاقرب ماركت، سوق لبيع الحصنة، بس الماركت ده كان outside London، خارج لندن. Once again I was with horses of all ages and sizes. This time I was put with the horses that were old or ill-looking. I didn't think anyone would want to buy me now. The people who looked at me were also very poor and wanted to buy a horse for as little money as possible. المرة دي لما دخلت الماركت، السوق الحصنة، المرة دي ما اتحطتش وسط السترونج هورسز زي المرة اللي فاتت. لو نفتكر أول مرة لما بلاك بيوتي وقف مع سترونج هورسز، مع حصنة قوية، لكن المرة دي هو هزيل وضعيف وصحته على قده، فوقفوه مع الحصنة المريضة الكبيرة في السن. وده كان حازم بلاك بيوتي خالص، لانه كده سعره هيقل، الناس مش هترضى تدفع فيه سعر كبير زي المره اللي فاتت. However, not all of the men were poor. An old farmer with a kind face and his grandson يعني حفيد, stopped to look at me. This one looks kind and intelligent, said the boy. Can we buy him? He's old, said the farmer. I'm sure he used to be a good horse, but there is not much he can do now. He's not as old as he looks, said the man who took me to the market. He was used for driving taxis and become ill. With a little rest, he will be a good horse again. The farmer thought for a time, then decided to buy me. His grandson was delighted. Delighted يعني مسرور. جه راجل يشتريه من الماركت. الراجل ده كان معاه حفيده. الحفيد هو اللي اختار بلاك بيوتي وألح على جده ان هو يشتريه. فجده بيقول له ده واضح عليه ان هو كبير في السن خالص، عجوز ومش هيقدر يشتغل معانا خالص. فالراجل اللي واقف في الماركت في السوق بيبيعه بيقول له لا، على فكره ده حصان كويس خالص زي ما حفيدك قال لك، بس هو كان شغال على تاكسي فكانت الشغله مرهقه شويه، لكن براحه قليله واهتمام في الاكل والشرب هيرجع حصان كويس خالص. فقعد الفارمر الملك الجديد ليه ده قعد يفكر شويه في كلام الراجل البايع وكلام حفيده واقتنع انه يشتريه في النهايه. اول ما قرر يشتريه حفيده اتبسط جدا. My new owner was called Mr. Thorogood. خلي بالك قوي من الاسم ده، كبير شويه، فيه حروف كتيره silent ما بنطقهاش، بس اسمه Thorogood. Mr. Thorogood, he took me to a large field and I was given good food every day. The grandson Willie, ده اسم الحفيد Willie, looked after me very well. When the new owner was called Mr. Thorogood. نخلي بالنا Thorogood اسم كبير شوية، حروفه كتير بس فيه حروف كتير silent اكتبها وما انطقهاش. He took me to a large field and I was given good food every day. The grandson Willie
ولي ده اسم حفيده. Looked after me very well. When spring came, I felt strong again, and they let me pull a small carriage. I'm pleased we bought this one, said Mr. Thorogood. He's a good horse and not old at all. في الجزء ده مستر ثاراجود أخذ بلاك بيوتي لحقل واسع كبير، اداله أكل كويس خالص كل يوم، وحفيده كان بيعتني بيه، حفيده اسمه والي كان بيعتني بيه خالص. فطبعا صحته اتحسنت، ولما جاء الربيع بقى أقوى من الأول وقدر يجر عربية صغيرة. ومستر ثاراجود عبر عن فرحته وسعادته بشراء الحصان ده بلاك بيوتي، وقال انه حصان كويس خالص ومش ابدا لا يمكن يكون كبير في السن او عجوز. ده كان باين عليه كده بس عشان كان هزيل ومريض وما كانش بياكل كويس. The old farmer wanted to find me a place where I could work and took me to the home of Miss Blomfield. She lived with her two sisters. Mr. Thorogood لم يملك الحصان لوقت طويل، لكن كان عايز يشتغل. هو اعتنى بيه بس وحسن صحته، لكن بعد كده كان عايز يديه لحد يشغله يستفيد بقوته وانه حصان كويس، فحب يبيعه لحد، راح لحد يعرفه اسمه ميس بلومفيلد. ميس بلومفيلد دي كانت شخصية جديدة تبقى الاونر الجديد او الملك الجديد بتاع بلاك بيوتي. هي كانت عايشة في بيت مع اخواتها الاثنين البنات. We need a new horse, she said, but this one doesn't look very well. Look at his knees. ميس بلومفيلد بتقول لمستر ثاراجود لما عرض عليها بلاك بيوتي انه تشتريه، قالت له لا بص الحصان ده مش كويس ابدا، بص ركبه عامله ازاي. طبعا يا سنه ثالثه فاكرين الوقعه اللي وقعها زمان في ايرلشال بارك، وركبه اصيبت اصابه بالغه، فميس بلومفيلد اخذت بالها جدا من الاصابه بتاعته وحكمت عليه انه حصان مش كويس من الاصابه بتاعته. He has had a difficult past, I'm sure, said the farmer, but you won't find a better horse than this. Try him. If you don't like him, I'll take him back. فمستر ثاراجود أقنع ميس بلومفيلد، قال لها بصي أنا واثق إن الحصان ده كان الماضي بتاعه أليم شوية وصعب شوية، لكن أقدر أكد لك إني مش هتلاقي أبدا حصان في مثل جودة الحصان ده. جربيه، خديه جربيه، لو ما عجبكيش أنا ممكن أجي أخده تاني، بس أنا واثق هيعجبك. In the morning, a young man came to take me to their home. He looked at me. He has a white foot and a white star on his forehead like Black Beauty. He said, "Gosh, I think it's Black Beauty. Do you remember me? I'm Joe Green, the boy who made you ill." I remember the small boy, not this tall, strong man, but I knew it was Joe, and I was happy to see him again. I can see that not everyone has treated you well, he said, but you're a good horse. We should keep you, that's for sure. طبعا اللقاء ده مش مترتب أبدا. هو خلاص مستر ثاراجود قرر يبيع بلاك بيوتي أو يدي بلاك بيوتي لميس بلومفيلد على الاتفاق اللي اتفقوه، لو ما عجبكيش أنا ممكن أخده تاني. فبعتت الهيلبر بتاعها عشان يروح ياخده من عند مستر ثاراجود، ويفوجئ ان الهيلبر بتاعها كان اسمه جو جرين. فاكرين زمان في اول ستوري لما كان جو جرين المساعد اللي كان بيساعد جون مانلي اللي ارتكب اخطاء كتير في حق بلاك بيوتي زمان، هو اول ما شافه اتعرف عليه من النجمه البيضاء اللي على جبهته وكمان الرجل اللي لونها ابيض، عارف ان هو ده بلاك بيوتي. فقال له ايه ده، انت وصلت للمرحله دي ازاي؟ تعبت كده ازاي؟ انت كنت اقوى من كده. فبلاك بيوتي
افتكر وقدر يتذكر جو جرين زمان، بس كان فاكره لسه الولد الصغير اللي سنه 14 سنة، لكن دلوقتي كبر وبقى طويل وقوي وعنده خبرات كتيرة. قال طالما ده بلاك بيوتي احنا استحالة نفرط فيه، ده أحسن حصان أنا شفته. Joe told the woman that I was once Squire Gordon's favorite horse, and when they took me for a drive, I knew they were pleased with me. I have lived in this happy place for a year. Joe is now very good at looking after me. My work is easy, and I feel strong and healthy again. So here my story ends. My troubles are over. وفي نهاية القصة بتاعتنا، مش الشابتر بس، جو جرين قدر يقنع مس بلومفيلد ان الحصان ده ما يتعوضش وما ينفعش يفرطوا فيه، هيحتفظوا بيه لباقي عمره. واخدوه وهو كان عايش في مكان سعيد ومبسوط خالص وصحته كويسة واتحسنت، واحتفظوا بيه لنهاية القصة. وبهنا سنة ثالثة احنا خلصنا شابتر 6 وكمان الستوري بتاعتنا اللي بدأت من الترم الأول. Thank you. Okay, this is page 75 in the workbook of your story. This is exercise 1 and this is exercise 2. Then exercise 3. And this is page 76 of your storybook. This is exercise 4. Yes, and 5. And this is exercise 6. To be continued. This is the last question.